السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في قناة الربح مع محمد نور. ولو دي أول زيارة ليك يا ريت تشترك وتفعل زر الجرس ليأتيك كل جديد، وما تنساش تدعمنا باللايك وتسيب لنا تعليق أسفل القناة، وما تنساش تصلي على سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين. ورجعنا تاني بايدروب قوي جدا. الايدروب ده اسمه كيرف. الايدروب مجاني بالكامل، يعني مش هتحتاج ولا سنت عشان تقدر تشترك في الايدروب ده. الايدروب مجاني بالكامل، يعني اي حد يقدر يشترك فيه من غير اي رسوم ومن غير اي ما يطلب اي فلوس. الايدروب مهمته بسيطه جدا وعامل مكافاه كبيره جدا. مكافاه منها دولار رقمي، ومكافاه منها العمله بتاعه الايدروب نفسه. هنخش على الايدروب دلوقتي، هو فوق بالمنظر ده كده. هنقوم داخلين عليه، هينقلنا على صفحه الايدروب بالمنظر ده. طبعا احنا هنروح الاول نترجم الكلام ده كله عشان نشوف ايه هو عايز ايه مننا بالظبط في المهمات اللي هو طلبها مننا. هنقوم رايحين، انا مجهز كده اللي هو الموقع اللي هو يبقى مترجم. هنروح هنا، هتبقى هي ديت وجهة الايدروب. هنا المكافأة اللي هو هيديها لنا مليون عملة كيرف، وهنا 330 ألف عملة يو اس دي سي. تمام، يبقى هي المكافأة متقسمة على عملتين، العملة بتاعت الموقع والعملة اللي هي الدولار الرقمي. هنا هيجيب لك العملات اللي انت كسبتها من عملات الدولار الرقمي، وهنا هيجيب لك العملة اللي هي بتاعت كيرف، وهنا هتبقى النقاط بتاعك. هنيجي هنا كل يوم لازم نخش نعمل تسجيل الوصول اليومي. هنا كل يوم لازم تخش وتختار اليوم اللي انت دخلت فيه بحيث اللي هو يديك نقاط، والنقاط دي طبعا بعد كده هتتحول الى عملات. وهنا هتربط الحسابات، هتربط محفظة باينانس وبعدين تويتر وبعدين الديسكورد. هتشوف بقى كل هو الطالب منك ايه هنا، وتعمل كل الربط دوت، لان الربط ده هتاخد عليه حتى نقاط. هنا 10 نقاط، 10 نقاط، 10 نقاط، فكل ده هتجمع منه نقاط. هتيجي هنا برضه هتشترك في انضمام الى المجتمع بتاعهم، برضه هيبقى على تويتر والديسكورد والكلام دوت والتليجرام. هتعمل يبدأ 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 وبعدين تشترك. كل ده هنشوفه مع بعض دلوقتي. انا بشرح شرح على السريع الاول عشان نفهم هم عايزين ايه، وبعد كده نخش نعمل الخطوات بالظبط عشان ما يكونش فيه اي غلط. وهنا بيقول لك اكمل مهمه واحده على الاقل في لعبتنا اللانهائيه كل اسبوع. يعني كل اسبوع انت هتحتاج ان انت تعمل يبدا وتخش تعمل في العاب اللي انت هتخش تعمل بيها. بس هنا في ملحوظه ان الالعاب ديت لازم تتعمل على سطح المكتب. فممكن اللي انت تفتح بينص او الموقع على سطح المكتب عندك في الكمبيوتر، وبعدين تخش تعمل المهمات بتاعت الالعاب عشان يجي لك نقطتين. وبعد كده هيجي في ادعو اصدقائك، رابط الاحاله بتاعك، وطبعا هيديك 10 نقاط على كل احاله. وفي 5000 واحد من قائمة المصدرين هيجمعوهم، اللي هم هيديهم يعني أرباح تانية مختلفة غير إن أنت الأحال. يعني كل أحالة أنت هتدخلها هتاخد عليها 10 نقاط. لو أنت جبت أحالات كتير وبقيت من أفضل 5000 في قائمة المصدرين هتاخد ربح تاني. وكده يبقى خلاص، يبقى هو كل ده اللي هو طالبه مننا. ودي شوية معلومات لو أنت حابب تقراها. كل المعلومات ديت نفس اللي هنا اللي احنا قلناه. هنروح بقى على الايدروب على باينانس عشان نقدر اللي احنا نشتغل. اول حاجه هنقوم عاملين ربط للمحفظه، وهنا هتقوم عامل له توقيع اللي هو يربط المحفظه بتاعت باينانس بالايدروب عشان تقدر تعمل المهمات. هنا كده يبقى احنا ربطنا المحفظه فوق زي ما انت شايف كده. وبعدين نقوم داخلين على اول واحده، نضغط عليها كده. هو هيقول لنا خدوا ال 10 نقاط دول. هو هنا طلع بيقول لنا اللي هو محتاج رسوم، بس رسوم ضئيله جدا يعني ولا تذكر. يعني انت لو معاك ربع يعني 10 سنت هتقدر ان انت تعمل الايدروب ده كله. فالرسوم دي ما تذكرش. فكده احنا عملنا الدخول اليومي الاول، وبعد كده ادانا 10 نقاط. طبعا جات لنا هنا، وهنا العمله بتاعه الكيرف اللي احنا خدناها، خدنا عملتين وثلاثه وثمانيه وسبعه، يعني قول اتنين ونص من العمله. طبعا لسه ديت ما خدناش منها اي شيء. هنيجي هنا بقى نعمل الكلام ده كله، هنعمل كليم اللي احنا ربطنا محفظه باينانس بيه، وهيدينا 10 نقاط تانيين. وهنا العمله زادت زي ما انت شايف اهي. تمام. وهنيجي على التويتر عشان نربط التويتر بالايدروب. هيدخلنا على التويتر بتاعنا، وتقوم عامل اللي انت تربط التويتر بالموقع بتاع الايدروب.
وهيرجعنا تاني للايدروب عشان يدينا النقط بتاعه. كده احنا ربطنا. تمام. انتظر لحد ما ما تتاكد ان انت رابط المحفظه بتاعك. لا، هو هيربط لوحده من غير ما تعمل اي حاجه، هيرجع يربط تاني لوحده. تمام. هنقوم عاملين كليم تاني لاننا احنا ربطنا اول حاجه ربطناها كده، خدنا برضو العشر نقط. هنيجي على الديسكورد، واللي ما عندوش ديسكورد يخش، هتلاقي موجود على النت كتير ازاي تعمل حساب ديسكورد. سهل وبسيط يعني، ما فيهوش اي مشكله. هتيجي برضه هيطلب منك ان انت تدخل الايميل بتاعك والباسورد. هندخل الايميل والباسورد بتاعنا عشان نشوف بقيه المهام. وبعد ما دخلنا الايميل والباسورد بتاعنا هنعمل دخول، بحيث اللي هو يدخلنا على الديسكورد عشان اللي احنا نعمل اشتراك للايدروب. طبعا نقوم نازلين تحت اللي نعمل له اللي احنا عايزين نربط الكيرف بالديسكورد بتاعنا. وبعدين هيقوم محولنا على الايدروب بتاعنا عشان ناخد العملات اللي هو هيديها لنا، او النقاط والعملات اللي هو هيديها لنا، لان هو كده بيدينا نقاط وعملات مع بعض. هل برضه هنصبر لحد ما نتاكد ان احنا المحفظه رجعت تربط تاني؟ فهو كل بيد ما بيطلع وبيرجع بيربط المحفظه من تاني، ما تعملش حاجه هو بيربط لوحده. هنيجي هنا نعمل كريم بحيث ان احنا ناخد العشرة. هكذا برضه التليجرام هنقوم داخلين عليها. هو كده ممكن يكون عايزنا ان احنا ندخل ال- الرابط ده في اي متصفح خارجي. فاحنا ممكن نروح على متصفح جوجل كده ونحط الرابط عشان نربط ال- الديسكورد التليجرام بتاعنا. تمام. وطبعا هو بيطلب منك ان انت تدخل التليجرام بتاعك. بعد ما بتدخل التليجرام بتاعك بتروح لصفحة التليجرام عشان هو باعت لك رسالة على التليجرام بتاعك اللي انت بتأكد ربط. هو دلوقتي بيقول لك عايزين نربط التليجرام بموقع كيرف، فانت بتقول له تأكيد. وكده يبقى هو ان ربطت المحفظة. وبعدين بنروح هنا. تمام. وبكده انت ربطت موقع كيرف. هنجرب نروح بقى لباينانس نفسه، بحيث ان احنا عملنا العمليه دي خارج باينانس. فهنروح نجرب كده منصه باينانس نشوف هو هيدينا ولا لا. كده اعطانا كلمه اهوت اللي احنا نقدر ناخد العشر نقاط بتوعنا. تمام. وهنيجي هنا برضو هنشوف اذا كان هيفتح لنا حاجه هنا ولا هيودينا على موقع تاني. هنا برضو بتيجي تعمل اكونت على الحساب ده برضو زي منصات اجتماعيه كده والكلام دوت والعاب. فانت بتقوم عامل حساب. عمليه الحساب سهله جدا، اللي انت تعمل حساب على اي منصه من ديت، زي اي ايميل جوجل والكلام ده كله، فيسبوك. يعني كل الحاجات ديت شبه بعضها بالظبط. هنخش كده، انا عامل حساب قبل كده بس يا رب اكون فاكره. هنخش نشوفه كده. وبعد ما دخلنا الايميل والباسورد بتاعنا هنقوم عاملين دخول عشان يربط الموقع بالايدروب. وهنا هو كده ربط الموقع بالايدروب. هنضغط هنا هنعمل له ربط بالايدروب. وبعدين هيرجع للايدروب تاني عشان يدينا النقاط والعملة كيرف اللي احنا هنكسبها. هنرجع تاني كده نستنى برضو لما يربط المحفظة تاني. هنيجي هنا عشان نعمل مطالبة بالعملات. هناخد العملة كده. وبعدين هنخش على اللي بعدها ونضغط كده ونشوف هو يطلب مننا ايه. هنا بيعمل عملية تأكيد على طول. ده طبعا تبع باينص. وهنا برضو هنقوم داخلين ناخد العملة. وهنا برضو هيبقى نفس النظام برضو. هنضغط هنا ونعمل عملية توقيع. وبعدين تأكيد، توقيع، تأكيد. ونقوم عاملين مطالبة بالعملة. وهنيجي هنا برضو ده هيبقى الإيميل. هندخل الإيميل بتاعنا، أي إيميل إحنا عايزينه نربطه بالموقع. ونقوم عاملين كده. بعد ما دخلنا الايميل بتاعنا هنا بقى في الجزء دوت بتاع الايميل ده، عشان ما تدخش زي ما انا دخت كده تعبت عن ما وصلت له. هنا هتقوم عامل هنا، يعني هي جابت لي كليم خلاص اهو، اللي انا اخش اقدر اللي انا اخد العملات. فالاول هتقوم جايبه لك، فهتقوم بعد ما بتجيبها وبتدخل الايميل هتقوم بعتها لك رساله على الايميل بتاعك. هتقوم عامل ايه هنا؟ ركز معايا في النقطه دي. مش هتضغط هنا، هتضغط هنا ضغطه طويله كده. وبعدين تعمل نسخ عنوان الرابط. تمام. وبعدين تروح للايدروب تاني وتقوم مدخله هنا. انا بوريك الخطوات ديت علشان هي مش هتتعمل الا بالطريقه دي. تمام. وبعد كده هتقوم حاطط الرابط، يعني تشيل الرابط ده وتقوم حاطط الرابط اللي انت عملت له نسخ. وبعدين تقوم داخل
هو هيقوم محولك جوه باينانس، لانك انت لو طلعت بره باينانس العمليه دي مش هتتم، لان حاولت فيها كذا مره. طبعا انا ربطت قبل كده، فهو بيقول لي خلاص ان انت ربطت. فهي الطريقه ديت الوحيده اللي انت هتقدر تربط الايميل. اي طريقه تانية مش هتعرف تربط بيها. يعني ركز في النقطه ديت، اللي انت تاخد العنوان دوت، اللي هو دوت، ما تضغطش يعني عليها، لانك انت لو ضغطت عليها هتطلعك على متصفح جوجل، وبعد كده مش هيقدر يدخلك على الايدروب تاني عشان يتاكد ان انت ربطت الايميل. فتاخدها زي ما بقول لك كده ضغطه طويله، وتعمل النسخ وتحطها في الايدروب نفسه، علشان تقدر ان انت بعد كده تخش تجيلك المطالبه زي ما هي جات لي كده. طبعا هي غلبتني شويه، بس الحمد لله انا وصلت لها. وطبعا قلت لازم أنا اوريها لكم عشان انتوا حضراتكم تقدروا تكملوا الايدروب. هل عاملين اوكي؟ يبقى احنا كده جبنا 90 نقطة و20 عملة. يبقى احنا كده عملنا كل موضوع المنصات، ربطناها. تمام. هنيجي بقى هنا، برضو الموضوع بسيط. هنقوم عاملين ستارت، وبعدين هيئنا اكيد على التويتر، بحيث ان احنا نشترك في الصفحات بتاعهم، والموضوع بقى يبقى سهل بعد كده بإذن الله. فهو بيفتح التويتر دلوقتي وهنشوف. وانا طبعا هيقول لك اللي انت تشترك في المنصه بتاعتهم اللي هو التويتر بتاع كيرف، وبعدين بترجع تاني، وبعدين بتشوف هيديك مطالبه ولا لا. تستنى برضو لحد ما يربط المحفظه بتاعك. ربط المحفظه، هنقوم مجربين اللي يعمل كده نشوف. هو كده بيبحث اللي احنا اشتركنا في الايدروب ولا لا، اللي احنا نشترك في التليجرام بتاعهم. فكده كده انت هتخش كمان ساعة تشوف المهام ديت نجحت ولا لا، المهام اللي احنا عملناها هنا دي. وبعدين هنخش في التليجرام بتاعهم عشان نشترك فيه. ولهم داخلين كده وحولنا على التليجرام. تمام. ولهم عاملين انضمام. تمام. بعد ما عملنا انضمام هنقوم راجعين تاني للايدروب، وهنشوف هو هيقبل ولا لا. ولو ما قبلش زي ما بقول لك ساعة بالظبط او تاني يوم مفيش مشكلة. كده كده المهام دي موجودة، مش هتضيع يعني. اقول لهم لا حاول كده نعمل كده عشان نشوف. كده المفروض هي ديت جابت مطالبة هي. المفروض التانيين برضو يعملوا مطالبات، يعني هو في ضغط باين على الايدروب، فعشان كده في مشكلة بالنسبة له. فمش مشكلة، انت اعمل المهام ديت في اي وقت. تمام. هنقوم نازلين بقى بعد كده هنا. طبعا هنا بيقول لك لازم اللي يخش على المتصفح عشان نقدر اللي احنا نعمل المهام دي. احنا هنجرب كده مع بعض، هنشوف الموضوع هينجح ولا لا. نعمل ستارت، وهو فعلا جاب لي اللي انا اخش في متصفح. ممكن انا اجرب اخش في نفس المتصفح دوت، اعمل المهمة اشوف هو هتنجح ولا مش هتنجح. هو عامل لاسك كده وهو رايح. كده دخلني على موقع كيرف. الموقع دوت يا جماعه على فكره انا كنت عامل عليه ايدروب، شغال عليه بقالي كتير. تمام. بس على الموقع نفسه مش تبع باينانس. بس المشكله ان انا المحفظه بتاعت ميتا ماسك اللي انا كنت شغال عليها، المحفظه اتهكرت، فتركت الايدروب، لان لو جالي منه اي فلوس الفلوس هتروح طبعا للي مهكر المحفظه. ف فدي مشكله، كانت غلطه كده، دخلت انا في موقع والمحفظه اتهكرت. فالايدروب ده برضو معايا نقاط منه كتير جدا، يعني في الايدروب ده عندي نقاط منه كتير. فهنعمل كده اتصال بباينانس. تمام. وهتشوف هو هيدينا ايه. كده هو بيربط المحفظة. تمام. وهنا تقدر اللي انت برضو على ما اظن كده تقدر تكمل الايدروب ده. بس الايدروب ده بقى محتاج فعلا اللي انت تشتري بتشتري كارت. يعني انا في الايدروب بتاع الموقع ده كنت مشتري كارت اللي انا اقدر بعد كده اخد. طب انا هجرب كده ان انا اشتري كارت كده منهم، بحيث ان انا برضو اكمل الايدروب على الموقع بتاعهم، لان الموقع بتاعهم عامل ايدروب وباينانس عامله ايدروب لوحدها.
فبرضه لو هتعرف ان انت تشتري الكارت دوت، هو ده سعر الكارت اهوت. لو تقدر تشتريه معاك المبلغ دوت وتشتريه، هو مبلغ بسيط يعني مش غالي. كده انا اشتريت الكارت، وانا كنت فعلا شاريه، بس شاريه على محفظة ميتا ماسك. وهبقى اوريه لكم اخر الفيديو الحساب بتاع الايدروب دوت، هوريه لكم. هلهم متصلين بالمحفظة تاني. يعني كده هتصل بميتا ماسك، وانا مش عايز اتصل بميتا ماسك. كده هو متصل بحساب باينانس. تمام. كده بعد ما اشتريت الكارت بتاعي، كل ده خارج الايدروب بتاع باينانس. يعني هو كده ايدروبين في بعض. هو مش محتاج الايدروب التاني عشان اللي انت تشتغل. هو محتاج اللي انت تعمل اي مهام هنا، يعني اي مهام اللي هو طالبها اللي انت تعملها في الموقع نفسه. تمام. هو بيعرفك المهام بتاعتك اهيت. هنا بقى بتخش هنا بتعمل برضو نفس الموضوع، اللي انت بتشترك في الحسابات دي كلها وبتاخد عليها نقاط برضو. وهنا الناس اللي انت تقدر تبعت لها ويخشوا من خلالك. تمام. هو نفس الموضوع، بس ده بتاع الموقع نفسه. فمطلوب منك ان انت تخش اي حته هنا كده. يعني مطلوب منك المهمه اللي هو طالبها في باينانس، اللي انت تخش هنا وتعمل مثلا يعني تعمل اي مهمات هنا. يعني تخش في اي لعبه، اي حاجه، تعمل اي مهام موجوده هنا. لو انت مش هتعرف ان انت تعمل الالعاب ديت ولا تعمل النقاط ديت، مفيش مشكله. انت تكتفي بالدخول اليومي دوت. تمام. وتكتفي بدعوه الاصدقاء، اللي انت تدخل اصدقاء والكلام ده كله. وده الحساب اللي انا مشترك بيه بالمحفظه الميتا ماسك، اللي هي طبعا متهكره. فانا بقالي كتير ما بشتغلش عليها. فكنت كل يوم بخش اخد نقاط 136 نقطه من هنا. وكنت بدخل برضو باخد نقاط من الشبكات ديت. تمام. بس طبعا محتاجه رسوم بسيطه. بس طبعا انا ما بقتش بحط فيها رسوم، لان المحفظه اتهكرت. اي مبلغ بحطه في المحفظه بيتسرق مني على طول. فهو ده الايدروب، وانا مجمع نقاط فيه، مجمع يعني مبلغ كبير. تمام. وغير كده انا عامل كل المهام اللي فيه هنا. تمام. يعني كل دي نقاط بكسبها، وانا خلاص يعتبر الايدروب ده انتهى بالنسبه لي. كل دي نقاط بكسبها. فهو برضو المطلوب منك اللي انت في الايدروب دوت، اللي انت ممكن تخش تعمل برضو الكلام ده، تكتر النقاط بتاعك. يعني هو مطلوب منك برضو كده. فانت لو مش هتعرف تعمل الكلام ده، فتكتفي زي ما قلت لك بالحاجات التانية. طبعا انا هعمل هنا عملية استيكن. تمام. برضو معايا نقاط هنا كتير. ف يعني نفسي اكلم الدعم اللي هو ينقل لي المحفظة المتهكرة دي بمحفظة جديدة. يا ريت يعني ينفع. وهو ايدروب كويس وشغال عليه بقالي فترة. بس هي المشكلة ان المحفظة اتهكرت مني، فمش عارف ان انا اشتغل عليها تاني. ركنتها وانا مشترك في ايدروبات برضو فيها كتير. فاشتغلوا على الايدروب. اللي يقدر يعمل مهمات على الموقع يعمل، اللي يقدر يكتفي بالمهمات اليومية، المهمات اليومية والكلام دوت ودعوة الاصدقاء يكتفي. كده هتكسب وكده هتكسب. وبكده يبقى احنا انتهينا من الايدروب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.